les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. في هاد لا فيديو بغيت ندير une petite introduction على finance d'entreprise او ما يسمى بالgestion financière. Finance d'entreprise ou gestion financière est le champ de la finance relative aux décisions financières des entreprises. بمعنى آخر أن الفينانس d'entreprise علاش كنحتاجوها أو شنو هي الفينانس d'entreprise. هي واحد الدراسة أو واحد ليتود اللي كناخدو بها دي ديسيزيون فينانسيير. غتقولوا لي شنو هما هاد لي ديسيزيون فينانسيير؟ On a deux décisions, soit décision de choix d'investissement ou la deuxième décision هي le choix de financement. بمعنى أن هذيك l'entreprise مثلا أنا le dirigeant ديال l'entreprise خاصني ناخد deux décisions pour faire un investissement باش نستثمر في شي projet. خاصني ناخد des décisions concernant le projet le plus rentable et des décisions pour choisir le meilleur mode de financement. Première décision نهضروا عليها اللي كياخدها داك le dirigeant ديال l'entreprise كيختار le projet le plus rentable اللي هو le choix d'investissement. Sa définition, il consiste à identifier les investissements les plus rentables. Pour bien expliquer ça, مثلا هذاك le directeur d'entreprise كيكون عنده بزاف ديال les projets. Le projet A, le projet B, le projet C par exemple. باش يختار بين هاد لي بروجي لو بروجي لو بلو رونطابل لي زعما لو بروجي اللي غيجيب ليه ارباح بزاف لي بينيفيس بزاف اللي غيكون بالنسبه له مربح ومزيان ليه للشركه ديالو كيدير دي زيتود. من بعد غنهضروا على لي زيتاب دو شوا دانفيستيسمون اللي بغيتكم تفهموا شنو هي بعدا لو شوا دانفيستيسمون اللي هي ان هذاك لونتربريز او حنا نهار ليكزامبل ديالنا خاصنا نعرفوا نختاروا لو بروجي لو بلو رونطابل. هادشي اصلا اللي كيكون مطلوب منا هو اننا نختاروا لو بروجي لو بلو رونطابل. لو دوزيام ديسيزيون هو le choix de financement. Il consiste à déterminer le meilleur mode de financement. فهاد le meilleur mode de financement كيكون عندي اصلا تسولوني تقولوا لي شنو هو le mode de financement. هو l'empreinte, le crédit bail, l'autofinancement ما كتبتهاش لكم هنايا. المهم ما علينا باش نشرح لكم شنو هو هذا لو شوا دي فينانسمون وعلاش لونتربريز كديرو في الشركه ديالها. هي اختارت لو بروجي لو بلي رونطابل مزيان. من بعد خاصها تختار شنو هو لو مود دي فينانسمون باش غادي تفينانسي داك البروجي ديالها اللي اختارته. شنو هو لو مود دي فينانسمون اللي بالنسبه ليها غيكون حسن باش تمول ولا تفينانسي هذاك البروجي ديالها. وباش تمول داك البروجي ديالها غيكون عندها ثلاثه الحوايج تقدر ديرهم. يا اما تيكون عندها هي ديجا الفلوس اللي هو لوطو فينانسمون، سوا تمشي لها بنك تاخد واحد الكريدي اللي هي لو مود دي فينانسمون ديال لومبرانت، سوا كتلجا الكريدي باي. هاد لي 3 مود دي فينانسمون من بعد غادي نهضروا عليهم في لي فيديو اللي جايين ان شاء الله. نبداو دابا نشرحوا في لي زيتاب دو شوا دو فينانسمون. شنو هما لي زيتاب اللي غادي نحتاجو باش نختاروا لو بروجي لو بلو رونطابل؟ اول ايتاب كتكون عندي اللي هي بريزونطاسيون دي دوتاسيون aux amortissements. Deuxième étape, détermination des flux financiers. Troisième étape, les critères. هاد لي 3 étapes مهمين وهما اصلا اللي تيكونوا نهار ليكزام ديالنا. يعني حنا كنحطوا راسنا بلاصه هذيك لونتربريز وحنا كنديروا هذيك ليتود، وباش كنديروا ديك ليتود كنحتاجوا هاد لي زيتاب هادي كنهضر غير كونسيرنون لو شوا دانفيستيسمون، باقي ما هضرش على لو شوا دو فينانسمون. نكملوا لو شوا دانفيستيسمون. في البروميير ايتاب هي قلنا البريزونطاسيون دي دوتاسيون aux amortissements. كنديتيرمينيو في هاد ليتاب لامورتيسمون لينيير و ديغريسيف، كنديروا طابلو دامورتيسمون. هنايا لي بروف بزاف ما كيشرحوش لكم هاد ليتاب حيتاش كيعتبروكم ديجا نتوما فاهمينها من اس 1 و اس 2، راكم زعما عارفين وباقيين عاقلين على كيفاش تحسبوا لي دوتاسيون لينيير و لي دوتاسيون ديغريسيف. دونك ما كيديروهاش معكم نهار بوندون زعما هاد السيمستر اللي كتقراو فيها فينانس دونتربريز. ما كيهضروش عليها حتى تمشي نهار ليكزام كتلقاها اولا كيهضروا عليها دغيا.
كيعتبروكم راه ديجا نتوما فاهمين هاد القضيه هادي ديال لي دوطاسيون لينيير و ديغريسيف. ديتيرميناسيون دوزيام ايتاب اللي قلنا هي ديتيرميناسيون دي فلو فينانسيير. نشرحوا شنو هما لي فلو فينانسيير. هي لا سوم دي ديبونس نيسيسير ا لا رياليزاسيون دان بروجي. هما هذاك الشيء اللي تنحتاجوه باش نديرو داك البروجي ديالنا، اللي هما لي فلو دامبلوا و لي فلو دو ريسورس. شنو هما لي فلو دامبلوا؟ لي فلو دامبلوا هما داكشي اللي انا الفلوس اللي تنخسر. مثلا انا غادي نحتاج 10,000 مثلا باش نشري واحد الماتيريال ولا واحد الماشين ولا واحد الكونستركسيون اي حاجه. هادو لي زانفيستيسمون ديالي كيتسماو لي فلو دامبلوا. و الفلو دو ريسورس هما داكشي اللي انا عندي ديال الفلوس، الكابيتال، لي شارج فاريابل، لي شارج فيكس اكسيتيرا. كنجيو للتروازيام ايتاب اللي هي لي كريتير. لي كريتير في ليتاب كنديتيرمينيو واحد لي زانديكاتور، واحد لي كريتير اللي هما لافان، لي تير، لي بي، دي سي. هاد لي 4 كنديتيرمينيوهم باش نعرفوا من خلالهم لو بروجي لو بلو رونطابل. وحنا نهار ليكزام ديالنا ان شاء الله راه هاد لي 3 كيسيون نيت هما اللي غادي تلقاو. انا نوريكم دابا نموذج من ليكزام ديال نيت لونيفرسيتي محمد V السويسي، اني يونيفرسيتير 2016-2017. وغادي تشوفوا هاد لي 3 ايتاب اللي هضرت عليهم هنايا في الانتروديكسيون شكون هما لي كيسيون ديال ليكزام ديالكم. وما كنهضرش بطبيعه الحال غير لا لا فاكولتي ديالنا ديال السويسي، راه اي فاكولتي عندهم هاد لي زيتاب هادو، ما كيختلفوش من يونيفرسيتي ليونيفرسيتي. نوريكم نموذج ديال ليكزام. ها هو ليكزام ديال فيفري 2017 سيسيون راتراباج. كنلقاو هنايا كنجيو لي كيسيون travail demandé. Première question كما قلت لكم اول étape هي détermination ديال tableau représentatif de toutes les dotations aux amortissements. Deuxième étape détermination de la vente, l'IP, le DCI de projet d'investissement. يعني كاع داكشي لي زيتاب اللي هضرت عليهم كاينين هنايا في لي كيسيون ديكزامان. من بعد نهضروا سالينا دابا مع لي زيتاب دو شوا d'investissement. نهضروا على les étapes de financement, de choix de financement. شنو هما؟ كاينين فيه 2 étapes. Le première étape c'est le tableau de remboursement des emprunts. هاد le mode de remboursement des emprunts كيتكون من 3 ديال de mode de remboursement. Remboursement in fine, amortissement constant et annuité constante. هادشي كامل غنشوفوه من بعد. انا دابا كنهضر غير اون غرو باش تعرفوا نحطوا كما كيقولوا النقاط على الحروف وتعرفوا راسكم شنو خاصكم تكونوا عارفين وشنو خاصكم توجدوا نهار ليكزام ديالكم. دوزيام ايتاب هي لا ميثود دي ديكيسمون افيكتيف. وهاد لا ميثود دي ديكيسمون افيكتيف هي اللي كتمكن لينا باش نعرفوا نختاروا لو ميور مود دو فينانسمون ما بين لومبرانت، لوتو فينانسمون، كريدي با. يعني هي اللي تمكن لينا ولا هي اللي تخول لينا نعرفوا هذاك البروجي باش غادي نفينانسيوه، باش غادي نمولوه، واش من خلال لومبرانت او لا لوتو فينانسمون او لا الكريدي با. ديرنيير ايتاب كتكون عندنا هي لا كاب ابري فينانسمون. وحتى هنايا غادي تلقاو في ليكزام في 3 كيسيون باش كنهضروا على le choix de financement غنلقاو établir le tableau de remboursement des emprunts. Quatrième étape, pour quel financement optera la société en ce qui concerne l'investissement N+3 et la détermination de la CAF اللي كتكون هي la dernière étape. نتمنى هاد الانتروديكسيون تكون فاتكم وان شاء الله نكملوا الشرح في لي فيديو اللي جايين. ما تنساوش abonner للماشين et laissez-moi vos commentaires et like. Merci beaucoup.